ديجي كلوب بودكاست برعاية Topnet, very internet people. Huawei, au service de la Tunisie depuis 1999. رجعنا معكم في دي جي كلوب وكما قلت لكم اذا اللي شفتوا اللي نحن في بقعه جديده اليوم ماناش في استوديو نتاع انطلاق في الاستوديو نتاع جايزات تاع البودكاستينغ في ذا دوت. حكينا مع مدام زين المسعود ديريكتريس اكزيكوتيف دو ذا دوت على ذا دوت والونيفير تاع ذا دوت. ونحن توا كم دوزيام انفيتي سبيسيال خاطر كانت زين المسعود هي اول وحده اللي عملنا معها انترفيو في الاستوديو هذايا. كان لازم باش تكون الانفيتي اللي من بعد حبيبه الملايين ان توكا هي معروفه ياسر من الكوميونيتي نتاع جماعه دي جي كلوب حتى الكوميونيتي نتاع لي ستارت اب والكوميونيتي نتاع جماعه التكنولوجيا في تونس. ايمان عياري الاخي لازم نعرفك مليح ايمان ونقول شنو تعمل بالضبط. اهلا بك ايمان شحوالك؟ عايشك الحمد لله. ايمان عياري هي بون اللي مازالوا ما يعرفوهاش وسورتو اللي قاعدين يتفرجوا فينا بيسكو تو ولينا اوديو وفيديو. هي ريسبونسابل اكتيفيتي انوفاسيون شي تالون تونيزي. تتذكر قبل بون اللي ما يعرفوش زاد ايمان عياري هي ممكن اكثر وحده انفيتي في دي جي كلوب على 6 سنين هذوما بيسكو عملنا سيري طويله ومطوله تاع بريسك 6 حلقات كمان غلط 6 حلقات سي فري pour parler de la blockchain. Et déjà في الحلقة اللي فاتت en parlant du NFT مع شيران بن عبد الرزاق. donc جبنا أكثر من مرة عليك وقلنا راهو لا باس تاع ال NFT c'est le blockchain. برو اسمعوا tous les épisodes لسه طويلة نسيتها اكتبوا جوست دي جي كلوب إيمان عياري تو يخرجوا لكم كل شيء على لي بلاتفورم دو ستريمينغ تاع لي بودكاست. وشنو اخر قبل ما نقول علاش جيت انت اليوم زاد حبيت نقول اللي تحياتنا ديجا للسي سامي. انتم الزوز وين تحضروا مع بعضكم ديما تتعاركوا ماكمش متفاهمين جمله على برشا حاجات فما حاجه متفاهمين فيها حاجات لا. واكثر فيديو فات اللي تشافت على القناه يوتيوب نتاع تي اش دي واللي صار عليه اكثر كومنتير هي الفيديو نتاعكم انتم الزوز وقتها تتعاركوا. دونك علاش قلت حبيبه الملايين على خاطر سي بون تعرفت من الكوميونيتي. ان توكا ايمان كان انت معنا اليوم على خاطر لي شوز اون ايفولوي دوبوي. هل البلوك تشين والكريبتو كارنسيز وكل شيء صارت فيها برشا حاجات. فما دي تونتاتيف دو لا بلوكي في الاوروب كان مانيش غلط. با لا بلوك تشين مي الكريبتو موني قامت عليها القيامه يا يو توت ان تولي. apparemment les choses ont changé dernièrement. Il y a le métaverse et déjà قاعد تحكي معايا قبل التجي في الاوف قلت لي توا وليت انا لاهيه بالميتافيرس. ديجا قلت لك سي كوا الميتافيرس يعني ديسكسيون بيناتنا قبل على سي كوا الميتافيرس سورتو اللي شفناها بالكدا وحكيو عليها بالكدا في الموبايل وورد كونغرس على حكايه 5 جي. اي زاد فما هالويب 3 نعرف جمعة على جمعة قاعدين هكا نغجموا فيكم بالاسامي جدد ان اف تي ويب 3 ميتافيرس. Mais c'est ça la technologie, ça avance et ça évolue. خلينا نبداو donc فما 3 فولي. خلينا نبداو بالفولي blockchain cryptocurrencies وبعدها هذا اللي on va marquer une pause وبعدها ندخلوا على les autres volets notamment le métaverse ou le web 3. Et donc انت اليوم باش تعلمنا وتفهمنا d'une façon très succincte comme d'habitude بالطريقة نتاعك المعروفة. C'est quoi ces nouvelles options, ces nouvelles technologies, nouvelles notions. أول حاجة اش أحوالك؟ والله الحمد لله الحمد لله. Tout va bien avec cette blockchain? Ça va très bien. أي باهي. وين وصلنا في هالبلوكتشين جوستومون؟ بون بلوكشين خرجنا من الكادر نتاع اون تكنولوجي ريفولوشنير وين وقت اللي نحكيو العباد تو الموند اون بارل مي بيرسون نو سي دو كوا يساجي. الكونفيغوراسيون وين اون كوني دو كوا يساجي et on veut trouver un cas d'usage qui est pertinent pour l'utiliser. D'accord? Et ça, c'est un move très intéressant. D'accord? Au niveau de la communauté, au niveau des décideurs, des chefs d'entreprise, etc. D'accord? C'est كيف خرجنا من الconfusion blockchain crypto-monnaie. العباد الكل توا تعرف الكريبتو-monnaie, c'est une implémentation, c'est une des implémentations multiples et diverses de la blockchain. Et ça حب نعمل لك un challenge, حب نصير لك un challenge إيمان. Le challenge ماذا بيا عرفتي سي بوسيبل ولا en 30 secondes تعمل لنا بيتش نتاع البلوكشين. اما تحط لنا الميكرو قدامك هكا قربوا شويه ونعطيك التوب كرونو. ما يسالش نجم تعملها في 30 سكوند. شكون يحط لنا الكرونومتر 30 سكوند يا الاولاد؟
باهي قرب لنا الميكرو اقرب اللي كنتي حركوا ما يسالش هكا فوالا اقرب له مليح تعطوني التوب تاع 30 سكوند الاولاد يعني ايكيب توت اون ايكيب تكنيك معنا توا ولا تشالنج كان باش تسمعوا توب نعم درصاف اليوم درصاف قرطبي تحيات درصاف قرطبي كي لانجيسيون تاعنا دونك 3 2 1 ولا مازال دونك حاضرين درصاف تعطينا انت التوب صوتك ميساج خلينا نسمعوه 3, 2, 1, top. جو Voilà, blockchain, c'est un registre distribué qui est maintenu par une communauté où chacun il a droit à valider, à vérifier, d'accord? Et personne ne va subir la volonté d'autrui. Tout le monde participe dans la validation de ce registre. اعطيني un exemple وصلنا presque 30 secondes اعطيني notre 30 secondes cette fois-ci درصاف باش تعطيني ان اكزامبل بالتونسي نتاع استعمال البلوك تشين حاجه نتاع في الاستعمال نتاع كل يوم قاعد قرب لك الميكرو اون فاس حرك الميكرو كريمون نحب الناس كلها تسمعني تسمعك داكوردو تعطيني التوب درصاف جو L'exemple le plus pertinent هو نتاع l'achat نتاع les voitures d'occasion. كاين نشري كهرباء من تونس شنو نعمل بالبلوك تشري تشين كهرباء من تونس باش تثبت اسكو الكونتور ترافيكي نتاعها والا لا داكور تدخل dans une plateforme tu regardes le dernier compteur d'accord تشوف les différents propriétaires de la voiture تشوف l'historique نتاع l'assurance نتاعها sinistre et tout et du coup تشري الكهرباء وانت عندك فكره واضحه وصحيحه على l'état نتاعها 30 secondes برافو تري بيان يعطيك الصحه دونك يظهر لي في دقيقه فسرنا سهله الفاسون شنو معناها البلوك تشين تري تري بيان باهي maintenant نحبك دونك تحكي لنا على سي كوا الكريبتو كارنسي كريبتو موني دونك سي سامبل باغي في بقعه مي فلوسي موجوده في بنكه فلوسي عندي في تليفوني داكور دونك كريبتو موني هي ليكيفالون دو كاش كي نعطيك فلوس سي كوم جي خرجت فيزيكمون من مكتوبي مشيت فيزيكمون لمكتوبك انت داكور وكيما الكاش البنكه ما عندهاش حتى فيزيبيليتي عند شكون الفلوس هذيك لا البنك سنترال لا البنكه الكريبتو موني كيف خرجت من عندي انا مشيت لعندك انت حتى حد ما يعرف انت شنو عملت بهم الفلوس هذيك وكيفاش جاوك اون ترانزاكسيون من بابليك كي لبابليك كي السلام عليكم فوالا تري بيان نعاودوا نذكروا مره اخرى تابي دي جي كلوب ايمان عياري بلوك تشين تلقاو توت لا ليست نتاع لي زيبيزود يظهر لي هكا في الدخله on a expliqué d'une façon très rapide c'est quoi les deux notions هذوما donc شنو عندنا جديد توا par rapport à la blockchain et par rapport à la cryptocurrencies على خاطر توا surtout avec la guerre نتاع روسيا واوكرانيا عاد تحير الموضوع مره اخرى قبل كانوا يحاولوا باش يسكروا عليه فجاه بوزيسيون تاع الاوروب تبدلت على خاطر امريكا بدلت جات الجير نتاع روسيا واوكرانيا توا روسيا تحب تولي تخلص بالكريبتو كارنسي بالروبل بالديفيز نتاعهم ان توكا سي كريبتو موني حب يعملوا بالديفيز نتاعهم يحلوا هما لوتيليزاسيون دو لا كريبتو موني بور انفويي دي دون لاوكرانيا يعني سي با روسيا سي با دو كوتي في بالي مش روسيا باهي ان توكا سا كومونس ا شانجي مره اخرى دونك كتنجم تعطينا شنو صار ان تيرم داكتواليتي بارابور ا بلوكتشين كان صارت حاجه دو بارابور او كريبتو كارنسيز Bon, par rapport à la blockchain, on trouve un nombre de startups et ils ont des utilisations pertinentes, d'accord, pour réussir à créer des consortiums et fédérer, faire collaborer plusieurs acteurs et gérer l'interopérabilité des systèmes d'information grâce à la blockchain, d'accord. Donc, et ça, on trouve des acteurs qui regroupent des acteurs comment dire, très gros. D'accord, de secteur bancaire, dans la gestion le supply chain, le transport international, d'accord. Donc ça devient plus concret. على خاطر العباد عرفت اللي بالبلوكشين elle pourra automatiser certains process, se partager les frais de la mise en place de la plateforme et gagner en plus d'efficacité en temps d'exécution, en capacité de s'adapter pour être offreur rapidement sur un marché. Donc, elle est reconnue comme étant une infrastructure de collaboration, d'accord, même entre des acteurs et les concurrents. D'accord. Donc, عطات فماش دول فما حتى دولة كي أدوبتي البلوكتشين
في تونس. هو justement on n'adopte pas une technologie. Technologie, c'est une technologie. Mais on l'applique. Un cas d'usage, Ouais. oui, où c'est pertinent de l'utiliser, on l'utilise. حتى حد ما جا قال on nous sommes contre la technologie blockchain. العباد ils sont at large contre. scale فما شكون دي ستيتس معناها اللي قرروا لي زيتا قرروا ان نوليو ils adoptent la blockchain في المعاملات التجاريه. أكبر بلاد استعملت البلوكشين دبي. داكوغ وإمارة من الإمارات. كل شيء غاديكا فيه بلوكشين. تو داكوغ سورتو تو سكي بوبليك يعني government. كل شيء يعملوه البلوكشين. داكوغ et là donc تلقى même des blockchains qui comment dire interopérables. D'accord, وين ثم une partie qui concerne مثلا KYC نتاع secteur bancaire dans une blockchain privée entre le secteur bancaire, le secteur comment dire كيف نتاع les assurances كيف tout ce qui est communication ما بين les citoyens pour la demande des documentations etc. tout ce qui est documents officiels dans une blockchain تابعة le gouvernement. كل شيء بالبلوكشين في الإمارات في دبي en particulier. D'accord. Donc هذيك البلاد أكثر وحدة اللي أدوبتي لا تكنولوجي بلوكشين. En tout cas اللي أنا نعرفها. D'accord. Mais sinon l'Union européenne خاطر ما نجموش نحكيو على بلاد في أوروبا. D'accord. هما فيقوا اللي ils peuvent collaborer d'une façon plus efficace, moins coûteuse. من غير échange نتاع برشا بلدان برشا أوراق tout en respectant la réglementation نتاع كل بلاد. D'accord. Tous ces points le mieux c'est de les implémenter dans une blockchain. D'accord. La blockchain c'est un protocole, c'est une infrastructure qui permet de prendre en compte ces différentes spécificités. D'accord. اللي إذا كان باش نخمو base de données centrale باش تقول لك فانا بلاد باش نحطها الباز هذيك. C'est quoi l'entité qui va comment dire la gérer. C'est quoi les droits d'accès par rapport à la base هذيك ou أنا je vais partager avec toi une partie de data نتاعي عندي problématique de souveraineté. Est-ce que أنت بلاد عندك الحق tu accèdes للدوني نتاع البلاد نتاعي. في blockchain on se pose moins ce genre de questions. D'accord. خاطر la base elle n'est pas détenue par un seul acteur, elle est partagée عند العباد الكل. Donc les conditions اللي باش نحطهم عليك هما بيدهم باش نحطهم عليا أنا. Donc عليك ماذا بينا نخلطوا un accord qui permet ان on collabore les deux مع بعضنا. نسأل سؤال نتاع مشاكل. قولي. نعرف هي ماهيش ميسيون بوليتيك و سي با لو بوت باش نرد ربي يستر. الحكايه بوليتيزي سورتو اللي انت جاي دو لا بار دو تالون. Tu es je rappelle tu es responsable activité innovation chez Talent Tunisie. لا pas du tout mais كان ما تحبش تجاوب ما تجاوبش. par rapport à الأزمة اللي صارت نتاع المونك البينوري في السلع نتاع تونس. كنا نجمو نتفاداوها بالبلوكشين. اي اعطيني ان اكزامبل باش هو خاطر لا فورس نتاع البلوكشين اللي elle permet la traçabilité. D'accord. منين خرج وين مشى شكون لي زاكتور كي سون امبليكي. D'accord. إذا كان ثم des accords ولا des agreements voilà des accords des contrats ما بيناتهم شنو هما les contrats هذيكم. est-ce que ils sont favorables pour un acteur أكثر من acteur آخر. ça permet aussi d'avoir une certaine flexibilité. يعطيك un snapshot على الوقت هذيك بالضبط قداش ثم les quantités qui sont en train de tourner عند شكون. D'accord. إذا كان ثم bénéfice ولا ثم plutôt ثم une carence. Donc on peut l'identifier rapidement et du coup puisque tu as une visibilité à la supply chain donc tu peux adapter mais en real time. D'accord. نقص tout ce qui est document وكل tout ce qui est travail de réconciliation نتاع أنا عندي version وأنت عندك version يجي on se synchronise مع بعضنا. il y a pas besoin de synchronisation على خاطر عندك l'état réel mais à l'instant réel. D'accord. وعند العباد la même information donc عندك le côté transparence. D'accord. donc عندك visibilité على la réalité des choses. donc par suite tu peux prendre les bonnes décisions puisque عندك des data intègres صحيحة comment dire up to date. ou en même temps qui باش تاخذ décision tu peux rapidement passer à l'implémentation خاطر عندك une infrastructure qui permet le passage comment dire à la partie implémentation. Ça peut se faire très rapidement. Ça peut se faire. هو هي la blockchain le point fort نتاعها حسب رأيي أنا اللي بقراوه هي l'interopérabilité. معناها اليوم وزارة التجارة تنجم نحن حال رمضان تنجم في أقل من جمعة. أقل من جمعة ليه؟ قداش؟ c'est une implémentation. هي c'est une implémentation.
هو نذكروا ونجموا نقولوها اللي تالون وانت tu as chapeauté un projet تبع ليتا في الامور هذه. خدمنا لا بلاتفورم حنبال مع الكوميسيون دي افير فينانسيير داكور سي لوتوريتي دو كونفورميتي في تونس اللي هي البلاتفورم elle regroupe les services de la douane مع السيكتور بانكير تونيزيان الكلو مع المينيستير de l'intérieur d'accord. Le but c'est le traçabilité نتاع les fonds en devises pour protéger contre le blanchiment d'argent et le financement de terrorisme. Donc, مستانسة تخدم avec l'État tunisien. حسب رأيك une telle plateforme اللي هي باش تقاوم هل السلعة ديما فيها ناقصة ديما فما بينوري قداش لازمها وزارة التجارة؟ احنا خدمنا في عامين الواحد هذاك البروجي هذاك. في عامين دونك حكاية فارغة خاطر أنا في الناس تعمل في شهر. امبوسيبل. بون مش حتى شيء امبوسيبل وكل شيء بوسيبل اما يفو اذا كان ثم لا فولونتي باش نقول لك فولونتي بوليتيك وكل اللغه هذيك لا اذا كان ثم لا فولونتي وثم اون بريز دو كونسيونس كوم كوا اللي راهو سي اوتيل يعني العباد الكل يكونوا كونفانكو كو سي اوتيل سا بو سي رابيدمون داكور مش نقول لك شهر ولا شهرين خاطر هذايا مش كيف يقول لك هو ديما ليكزامبل اللي ديما يحكيوه ان شيف دو بروجي يخمم اذا كان يحط 9 نساء يجيبوا ان بيبي في شهر داكور ثم ان بيبي يلزموا 9 شهور داكور في البروجي ثم حاجات كون بو راكورسير en mettant les ressources nécessaires ثم كيف on peut les raccourcir اذا كان on n'a pas besoin de réconcilier les avis de plusieurs acteurs, dès que les gens متفاهمين que c'est utile ou ils sont prêts à mettre ce qu'il faut pour que ça soit fait, tu peux être surpris sur la rapidité de l'exécution. إذا كل واحد في شيرة on doit travailler à la change management, comment dire, trouver un standard de communication, essayer de réconcilier les différents avis, travailler sur l'intérêt des uns et des autres pour partager une partie de la data. Ça va prendre le temps que ça va prendre. Effectivement. Voilà. Mais je pense qu'on va marquer une petite pause quand même. Et après, on va reprendre par rapport à la cryptocurrencies. شنو هو جديد؟ شنو هي العركة ما بين الاتحاد الأوروبي وجماعة اللي يبيعوا البلوك تشين بلوتو البيتكوين ومن بعد فجأة الاتحاد الأوروبي تراجع على خاطر البوزيسيون تاع أمريكا تبدلت. شنو هو صار في العالم هذا كله؟ باش تعطيني تو لي زابديت بعد لا بوز. احنا راجعين. دي جي كلوب بودكاست برعاية Topnet, very internet people. Huawei, au service de la Tunisie depuis 1999. رجعنا معكم في دي جي كلوب. كما قلنا معنا مدام إيمان عياري ريسبونسابل داكتيفيتي انوفاسيون شي تالون تونيزي. قبل البوز عملنا هكا حوصله خفيفه وذكرنا شنو هي البلوك تشين ابروبو دو لا كريبتو كورنسيز. نعملوا لو ميم اكزرسيس 30 سكوند. À 30 secondes, on va rappeler c'est quoi le cryptocurrencies. شكون شد لنا الكرونومتر الاولاد؟ اي دونك شد لنا الكرونومتر. تو باش طلع لنا اكثر ميكرو باش تقربوا نفهموك اكثر ميكرو. طلعوا ايمان. درصاف تعطينا 30 سكوند تعطينا التوب بيتش نتاع 30 سكوند باش تحكي لنا التعريف نتاع الكريبتو كرنسي. 3 2 1 توب. Donc, c'est une façon pour transférer la valeur. D'accord? Donc, il consiste à avoir les fonds sur soi et pas chez une banque. أعطينا حاجة بالتونسي رابيدمون. حاجة بالتونسي واحد يعيش لبرا باش يبعث لعائلته في تونس الفلوس في وقت ما يتعدى على بنكة يمشي يشري بيتكوين يبعثهم لعائلته يلقاوها في الوالد نتاعهم يبيعوا البيتكوين يبدا عندهم دينارات توانسة. Très bien. كملنا 30 secondes. Mais ça ne veut pas dire c'est ce que je recommande. C'est pas ce qu'elle recommande, mais c'est l'explication المبسطة على الآخر ونجموا يرجعوا على les épisodes. C'est parmi les premières utilisations اللي تخلقت على خاطرهم الكريبتو. Voilà, donc هاكا في 30 secondes on a tout expliqué. Donc ارجعوا les épisodes اللي عملناهم مع ايمان عياري مع سامي كوكو سامي اللي هو الأكبر واحد يحب على البيتكوين. أنت تحب بلوتو الإيثيريوم حسب ما نتذكر. دونك الواحد اللي عنده الكلون تاعو هو تفهموا أكثر البيعة. به دونك شنو هي جديد بارابور هالكريبتو كرنسي هذايا؟ Bon, ça m'a plusieurs, comment dire, big moves au niveau de la communauté, d'accord? Donc déjà, حكاية le proof of work اللي هو l'algorithme de consensus اللي هو c'est le process de validation au niveau d'une implémentation publique où أي عبد il peut
faire le mining, faire la validation dans les transactions, ou elle a utilisé la technologie. Au niveau des implémentations, il y a un problème avec tout ce qui est écologique. D'accord? Alors, il y a une consommation grande d'électricité. Et du coup, puisque la communauté elle est aware, donc par rapport aux challenges aujourd'hui, par rapport à tout ce qui est changement climatique, etc., bon, soit volontairement, soit à la poussé par certaines réglementations, comme l'Union européenne, il y a des implémentations qui vont migrer ces algorithmes de consensus vers des algorithmes qui consomment moins d'énergie, comme par exemple le proof of stake, d'accord? Pour certaines implémentations, il y a le proof of authority, d'accord? Donc, le but, c'est que la machine, la blockchain, elle consomme moins d'énergie, donc elle est moins à part هذيك donc ثم certains pays من الأول اختاروا انهم ils apprennent avec les populations نتاعها, d'accord? Donc ils ont essayé de réglementer les marchés. Donc في وقت ما واحد يحب يشري بيتكوين يمشي sur le net ولا يمشي يهز فليجة فلوس ويشري البيتكوين de façon هكا clandestine. Donc عملوا des exchanges qui sont réglementés. Donc الدولة elle peut tracer, d'accord? Elle peut voir tout le process. Il y a des plus-value, donc ça taxation. Elle peut tracer comment dire, la quantité, entre guillemets, l'argent qui était injecté. Tu sais que chaque un a Bitcoin, chaque un a Ether, etc. Ou elle peut protéger également les citoyens contre certains risques. D'accord? Des exchanges centralisés où un citoyen qui n'est pas averti, il peut être malmené. يعني نجموا يستولوا على les fonds نتاعو خاطر هو ما يعرفش comme quoi مثلا une private clé il doit la garder chez lui, elle doit pas être partagée, d'accord? Donc هي l'évolution, c'est que ثم أكثر prise ثم أكثر awareness, voilà, اللي خلت certains gouvernements اللي ما همش اللي يتبعوا ملول مش جدد ولا حتى هم يحبوا يتبعوا. à part هذاك ثم le secteur financier فاق اللي ثم برشا فلوس موجودة اونتشي, يعني dans les blockchains publics. فلوس رقدة, d'accord? فلوس رقدة, ça veut dire des opportunités de création de richesse, des opportunités de bénéfices اللي هما مش قاعدين يحققوا فيها. Donc هما puisqu'ils n'intègrent pas cet écosystème, donc ils sont pas en train de bénéficier. Donc عليك تخلقوا plusieurs instruments ou plusieurs des instruments financiers, ce qu'on appelle la decentralized finance, اللي تلقى فيها la majorité des acteurs qui sont en train de proposer des services pour la communauté نتاع العباد اللي عندهم des crypto-monnaies ou des banques. Ou elle a des startups qui sont incubées par des banques, ou elle a des startups qui sont financées par des banques, d'accord? Ou elle a des institutions financières généralement, d'accord? Le but c'est que لقاو ثم برشا فلوس محطوطة اون شيء. دونك هو بالطبيعه يجي يقول لك اش قولك في بقعه من الفلوس نتاعك راقده ندورها لك, دونك انت تربح وانا نربح, داكور؟ دونك هذايا لو شيفت هذايا نتاع لاتيتود نتاع السيكتور فينانسيي اللي كان من الاول خايف اللي لا بلوكشين باش تجي تنحيهم وتفك لهم comment dire, mais je ne pas le monopole, mais monopole, il y a la configuration traditionnelle, elle est عبد يخمم يحط فلوسه في بنك يحب يخدمهم يمشي intermédiaire en bourse, comment dire, conventionnelle, etc. Donc خرجوا من الكونفيغوراسيون اللي كانوا خايفين اللي يخسروا البوزيشن نتاعهم. الكونفيغوراسيون وين لقاو اللي ثم opportunité de gagner beaucoup d'argent موجود إذا كان هما ils développent des services qui sont adaptés للعباد اللي عندهم crypto-monnaie. D'accord. Est-ce que c'est clair ou elle a les... J'avoue que j'ai du mal à te suivre. حاش نعطيك حكاية. أعطيني exemple. كان تقبل اللي عنده فلوس يحطهم في بنكة يمشي يشري بهم دار, داكور, ولا يشري بهم أرض, ولا يشري بهم حكاية ويمشي يبيعها, يشري بهم سلعة من الصين ويمشي هكا ولا بي. مع الكريبتو-موني comment dire والفلامبي نتاع لي بري نتاع لي كريبتو-موني هوني بشي شيخ سامي بيتكوين السوم نتاعو يمشي ويطلع والعباد الكل ولات حتى اللي ما تفهم حتى شيء بلوكشين كريبتو يقول لك خلينا نشري ونخبيه خاطر سوم حتى يطلع, داكور؟ دونك برشا عباد استعملوا لا بلوكشين كوم ايتون ان ستور اوف فاليو, يعني فلوسهم
ملي كانت مخبيه في البنكه بلوكشين ولا ولا في بيتكوين؟ الجاريه. احنا قلنا بيتكوين سي اون دي امبليمونطاسيون تاع البلوكتشين. تاع البلوكشين داكوغ. دونك مشي ولا في بقعه ما يخبي فلوسه في بنكه، مشي شري دي بيتكوين وخليهم في بيتكوين، ولا مشي يشري دي ايثر وخليهم في ايثيريوم، والا ثم بليزيور كريبتو موني هما توا ولاو داكوغ مع جوزه كها بي. دونك الفلوس مخبيه مي سو فورم دو كريبتو موني. كي تحطهم انت في البنكه تجيري بفري دو توني كونت، كي باش تخرج انت فلوسك كوميسيون، تخلص شيك كوميسيون، تخلص بالكارت كوميسيون. كريبتو موني البنكه ما يتمس في حتى شيء داكوغ. اي دوكو دونك ثم هوني فلوس مش بنكه كلاسيك اللي نعرفوها. لا البنكه نتاعنا الكلاسيك. Dans le cas où la crypto خاطرنا في مخي ديما البنوك qui sont anti crypto monnaie. جوستومون هذيك هو الشانجمون الكبير. ضيعتني. اي هاو شو نقول لك. البنك انا نعرف البنك ما عينهاش بالكريبتو موني. البنك هي كيفاش تربح اونتر اوتر، مانيش بنكاجيه دونك ما نعرفش بالي كوميسيون. بي دونك انت كانت فلوسك كلها في البنك، دونك الكوميسيون اللي باش تربحها من الفلوس نتاعك اللي في البنك. توا انت احنا مسيو تو الموند بون ما سافا با دير اللي عندي كريبتو. ايماجينون عندنا مسيو تو الموند نقولوا عندنا خلينا نسميو فما بنك إيغريغ اللي هي سبيسياليزي في الكريبتو موني جديده. لا ماهيش سبيسياليزي. بنك نتاعنا نورمال اللي هو مش الحال توا. الحال توا اغزالي كنت انت انا سيتويان، كنت قبل ايمان فلوسي نخبيهم في بنكه والا نمشي جانفيستي في بورس داكور هكاك جو كري هكا اون بتيت بلو فالو هكا ولا لا. Donc, Floussi ne sort pas de ce circuit. Tawa, ou elle a une partie de Floussi, في banque. و ثم partie أخرى نمشي نشري بها دي بيتكوين ومحطوطين في البيتكوين. البنكة اللي كانت قبل عندها فلوسي الكل. توا ثم une partie من فلوسي ما عادش تشوفها. ولات مخبية quelque part. Une valeur et c'est tout. Mais يعرفوش وين. C'est une valeur. هو البنكاجي il n'est pas en train de profiter de ça. داكوردو نعمل الترانسفير هو ماشي ياخذ في كوميسيون، نخرجه نشري بهم حكايه هو ني با اون تران دو غاني اون كوميسيون. دونك جاش قال جو دير ان تيرم بتيتر غلط على خاطر فما فلوس اللي متستوكيه عنده هو وفما فلوس اللي هي ماشيه اون بيتكوين somewhere in the cloud. هكا كلمه صحيحه ولا غلط؟ معناها in the cloud نتاع هي وينها وكيفاش ولا في تليفوني. نعطيك اكزومبل اخر. ثم فلوس في البنكه دونك هذاك لو سيكتور فينانسي قاعد il est en train de tracer ou de toucher des commissions chaque fois que je bouge. انا نخلص نجبد نعمل شنو نحب. وثم فلوس اخرين في المخده تحت الجاريه في الخزانه في الدار في الكوفر فور نتاعي داكور. دونك كيفاش باش نخلصك منهم من الفلوس هذيك؟ اسكو البنك السيكتور فينانسي قاعد il est en train de toucher quelque chose منها؟ اصلا ما في بالوش به. باهي ما في بالوش بها وما ينجمش يربح منها. يعني أنا كي نخلص بها حكاية لا الدولة تاخذ منها تاكس لا البنكيجي قاعد يربح منها في دي كوميسيون. معقول برشا. دونك في ما بينات بعضنا قداش حاجتك تمثلك تبيع لي حكاية زاد كيف أنا نبيع لك حكاية زاد كيف هكا ولا دونك ما عجبتوش هو السيتواسيون هذيك هكا ولا خاطر ملي كان الفلوس الكل عنده شكون ما عجبتوش لو سيستيم فينانسي. لو سيستيم فينانسي دونك إذا كان نقولوا كاش احنا يجي يقول لك اعمل ريغلومونطاسيون دونك ما عندكش الحق مثلا تخلص بالكاش اكثر من مونطون من مليون من 1000 دينار. علاش هو هذاك باش يعاود يرجعوا للسيكتور كومون دير كونفونسيونيل وين اون بو سويفر اكزاكتومون. وبالطبيعه هو كان باش تخلص بشيك البنكه باش ياخذ كوميسيون، باش تخلص بالكارت البنكه باش ياخذ كوميسيون. الفلوس على العينين نتاع لو سيكتور فينانسيي واذا كان ثم كومون دير اون كوميسيون باش ياخذوها. دونك هذا ما بين الكاش وما بين الفلوس اللي في البنكه. دونك كو دير في بقعه كاش في بقعه ما خبيتهم هنا في كوفر فور ولا في المخده ماشيه شاريه بهم دي بيتكوين عباره مشيت شريت بهم ارض داكور وخليتها الارض هذيك على الشراء فيرتوال ولا ريال. نستنى انا قاعده نقول لك تو نعمل لك في الانالوجي ما بين بيتكوين مخبي وعباره شاريه ارض داكور ونستنى في سوم الارض هذيك حتى يطلع باش نبيعها داكور كيما شاريه بيتكوين ونستنى في سوم البيتكوين حتى يطلع باش نبيعه داكور. خاطر انا في بالي بيتكوين كي يطلع قداش من $1000 داكوردو بي. الارض مادامي محطوطه هكاك شكون قاعد يربح منها؟ حتى حد. البيتكوين مادام محطوطه هكاك شكون يربح منه؟ حتى حد. باهي يجي يقول لك الارض نتاعك شنو رايك في بقعه ما قاعده هكاك تدور الدولاب وتولي مثلا تكريها تحط فيها مستودع
داكور كي باش تحط فيها باش تردها مستودع باش تدور الدولاب داكور دونك ثم بليزيور اكتور كي فون aussi toucher de l'argent. Ben, tu vas créer une richesse, tu vas créer un écosystème, tu vas créer une économie, d'accord? Et du coup, tu as des intervenants, ils vont toucher une petite commission. نفس الحكاية على الكريبتو-موني, d'accord? جي قالك أنت عندك مثلا خرجت 10,000 دينار بالكونت نتاعك بانكير مشيت شريت بيه 0.2 بيتكوين وحديتهم غاديك السنة حتى البيتكوين يطلع. داكوغ اقعد استنى حتى البيتكوين يطلع اونتر طون قعد هذيك الفالور نتاعو وهو سومو قاعد يطلع يهبط بارابور لو دوفيس فيدوشير يجي يقول لك شنو رايك كان هذاك تمشي تعمل بيه تو انفستي يخلق لك ان انسترومون داكوغ ولا ان ميكانيزم اللي كل بيتكوين هذيك 0.2 كي تعمل سيغتان اوبيراسيون تولي لك 0.25 داكوغ وهو يتوش اون بتيت كوميسيون ياخذ كلكو ساتوشي داكوردو دونك ملي كان ما يربح منك حتى شيء لو سيستيم فينانسي دونك هذا اللي صار في الاتحاد الاوروبي لا هذه اسمها ديسنترلايزد فاينانس هذا الجديد اللي هذايا لو موف الكبير اللي صار ما بينات ايكو سيستيم كان كومبليتمون ريفراكتير كونتر للي ولا توا هو بيتو تابع ليكو سيستيم. وقتاش بدا هذا؟ إذا يبدأ من اللي بدأ ديسنترلايزد فاينانس إذا توا حكاية 3 سنين توا نحكيو على ديسنترلايزد فاينانس جوست قبل اللي كانت من الأول دي بتيز انسترومون هكا مثلا أمبران أنت تحب تشري تحب تتسلف تمشي للبنكة يجي يقول لك أنت كيما الكراود فاندينغ مي في بقعة كراود فاندينغ نتاع فلايس على فلايس يوليوك زايس أنت عندك دي بيتكوين داكوغ بيتكوين نتاعك مع البيتكوين نتاعي مع ان انسامبل دو بيتكوين يجيو دي انترميديير ان اكتور يجي هو يسوبورت ريبريزونطون نتاع لاكتيفيتي هذيك ويقول لك راك باش تسلفني البيتكوين نتاعك داكوغ باش ناخذ بليزيور بيتكوين ملي يكون كل واحد عنده واحد يوليو هو يلم مثلا 10 يسلفهم الواحد ان بورتور دو بروجي ياخذ هو لي 10 بيتكوين وقت اللي هو باش يرجعهم بيان سور نفس لي ريغل نتاع الفينانس كلاسيك قاعدين يحطوا فيهم في البلوكشين في الديسنترلايزد فاينانس هذا دونك دوكو انت عطيت لي بيتكوين نتاعك وان كونتر بارتي كاسكو تو فا ريسيفوار لي بيتكوين نتاعك اي لي بينيفيس لا كوميسيون اللي هو باش يطلبها على لا بيرسون كي فا امبراتي يا دو بلوس ان بلوس بونو نسميهم بونو ولا لي غران اكتور ديجا علاش امريكا هي دخلت على خاطر فاقت اللي ثم اون اوبورتونيتي دو كرياسيون دو لا ريشيس سي كنت هم كيفاش يخدموا يدوروا الفلوس. كنت تتذكري ايمان بعث لك ساعتها ميساج فيسبوك قلت لك دبليو تي اف كيس كي سباس على خاطر سبحان الله الاتحاد الاوروبي قال باش نسكر وشنعت نشوف فيها في التيك توك جماعه تاع البيتكوين يسبوا حاله حليله على هما على الانفيرونمونتال يعني على تو سكي كونسوماسيون دي انرجي تاع يفون انتردير الكريبتو كارنسيز دونك البيتكوين انتر اوتر الماينينغ هما ان تو كا سيتي حاله بعدها فجأة سبحان الله توا تبدلت اكوز دو وقتاش امريكا شافت لوبورتونيتي وعطات ان بوزيسيون كلير على الحكايه. هي جوستومون هذيك هي الحكايه اللي احنا بتتخ بيان تنقصنا لي جيك يعني العباد المغروم بالتكنولوجيا اللي ما نعرفوش نقراو المارشي هو فيه شنو نربح شنو نخسر اسكو ثميش فلوس ماهيش قاعده تخلق في الغيشيس داكوغ هذيك هي الفازه يعني وهذه داخله حتى في ليدوكاسيون نتاعنا احنا يعني مسيو تو الموند داكوغ يقول لك فوالا نشري فلوس ونشري بهم ارض ونبقى سنه حتى الارض سومها يغلى الوغ عباد اخرين باش تشري سلعه ودور الدولاب مره تربح مره تخسر ميك وقت اللي تربح بالكدا دونك بور كومبونسي دي ايفونتويل بيرت تو فوا هذيك هي لا لوجيك نتاع البيزنس دونك كو دير لي شيل نتاع لي انستيتيوشن فينانسيير معناها الامريكان كانوا اذكى بالكدا جوستومون هذيك هي يعني انت الفينانسيي يعني البنكيجي يشم الفلوس يعني بون نعرفش جو ريسبكت انورميمون انا لا فاصون اي سون تري براغماتيك داكور شايف ثم اون اوبورتونيتي دو غاني لارجون داكور وقت اللي بروبوز دي برودوي فينانسيي بور سيت بوبولاسيون لا اي سيت بوبولاسيون كيما اي عبد عنده اليوم دينار غدوه يحب يولي 2000 عنده بيتكوين يحب يولي بيتكوين فاصل واحد اي عبد اي اومان il veut avoir cette possibilité انه يربح donc ils ont développé des instruments spécifiques à eux. حاجه اخرى هاو انتريسونت مثلا عند الامريكان اللي هي اول مره في بالي في
New York Stock Exchange. Plutôt في les marchés des produits dérivés. J'ai قال لك خويا ثم volatilité par rapport للبيتكوين par rapport للكريبتوموني اليوم سومها طلع برشا غدوه تنجم تدقدق كومبليتمون. مشي يخلق لك دي برودوي دو كوفرتور. سي كو انت تشري فوتور ولا تشري اوبسيون نتاع اذا كان سومها طلع انت عندك كوم ان كونترا داسيورونس انتر غيمي اللي اذا كان سومها طاح راكي باش تشريه بالسوم نتاع الاوبسيون نتاعك. D'accord? Il y a une valeur minimale, quoi. Ils ont défini une valeur minimale. La valeur qui est définie au niveau de l'option. D'accord? Donc, ils ont créé des produits de couverture pour les crypto-monnaies. Et donc, ils sont beaucoup plus intéressés à acheter de la crypto-monnaie. Justement, madame, ça m'a intéressé à acheter les crypto-monnaies. Madame, ça m'a qui veulent se couvrir contre un risque par rapport aux crypto-monnaies. يعني أنت مثلاً واحد شري كهرباء. علاش هو اكزيجي لاسيورانس على خاطر كان لا يقدر صار اكسيدون ما نعرفش تسرقه حكايه وموا انت عندك اون غارونتي نتاع حكايه باش ترجع لك فلوسك. نفس الحكايه بارابور البيتكوين يظهر اللي هو يربحك برشا فلوس وبالحق يربح دون سيغتان كا فلوس لكن يا توجور سو ريسك لا. انا مسيو تو الموند جو كوني با لا تكنولوجي ما نحبش ندخل في الحسابات نتاع السوم نتاعها قاعد يطلع برشا ثم ريسك نتاع باش يطيح اكسيتيرا نمشي نشري ان برودوي دو كوفرتور داكور وشكون باش يخرجوا لو برودوي دو كوفرتور سي ان ريغولاتور مثلا في امريكا سي ام اي نايمكس اكسيتيرا يخرج لك هو ان برودوي دو كوفرتور دونك انت عندك الغارونتي نتاع ليتا ولا الغارونتي نتاع الشامبر دو كومبونساسيون لو ريغولاتور انتر كيمي نتاع اذا كان سومها طاح هما ils te garantissent que راك ماكش تخسر. D'accord, خاطرك انت tu t'es couvert. Donc finalement le système financier et l'État il essaie d'une façon assez intelligente de régulariser un secteur اللي كان rebelle ورافض الريغولاريزاسيون. C'est tout à fait ça. يعني شفت اللي كان يصير في الفينانس كلاسيك توا ولا يصير في الفينانس برغم الكوميونيتي مالا سامي طلعت له طلعت جوستومون هو العباد الكل الغاني دون سا داكور خاطر ولات فيها فلوس ولات فيها اكثر ربح. سامحني خاطر اللي نذكروا انا باغايور اللي تبعوا فينا ايمان الي افيك نو في دي جي كلوب دوبوي 2018 ça fait 4 ans نحن نتبعوا في السوجي هذايا اللي نتذكروا عليك à l'époque وقت جيت واللي وصلت فهمته. La blockchain, et la crypto-monnaie surtout, c'est la façon avec laquelle les rebelles d'un système financier عملوه, ils se sont rebellés contre le système. Les puristes, مربوح برشا والفقراء والمساكين والسيستم فينانسي شاع برشا. الكوميسيون نتاع البنوك. معنا نرجع 4 سنين من بعد نلقى tout ça pour ça. هو tout ça pour ça هو ce qui est bien c'est que la nature a horreur du vide d'accord والعبد القوة بالحق je suis admirative للعبد للناتور humaine d'accord كيفاش هو il peut s'adapter d'accord وحكاية l'intelligence نتاع l'intérêt يعني ما تجيش تحكي معايا puriste وهكا معناها فينالمون لي بوريست l'intérêt voilà معناها البوريست فينالمون كسكس له رجع اصله ولا لقى فيها اوبورتونيتي تاع ربح جاي قال لك تيمي سالش اكزاكتومون اي فوالا هذيك هي الحكايه يعني هي تعملت من الاول على خاطر باش انا نبعث لعائلتي في لافريك فلوس انا نخدم في الاوروب باش نبعث عائلتي لافريك في بقعه ما نتعدى على سيكتور بانكير وسترن يونيون ونخلص برشا دي كوميسيون داكور هاو نتعدى على بيتكوين رابيدمون عائلتي تجيها الفلوس وتخلص اقل كوميسيون هي بدات هكايا تو باش تولي فيها بكوميسيون ولات حكايه اكثر بون il y a toujours cette façon de faire d'accord mais les commissions طلعوا شويه mais تخلقوا d'autres mécanismes d'accord اللي هما ولاو يربحوا اكثر عباد voilà. باش نسألك سؤال on va marquer quand même une petite pause على خاطر لا sachant ما عندي في السوق منطوق ما عنديش دي بيتكوين ما عندي حتى شيء مي سي نعرفش علاش ليا ان غو دو ديسيبسيون في الحكايه عندي نتاع au final le système capitaliste ديما il gagne. Je suis pas un défendeur ni de ça et de ça mais قبل تسمعهم نتاع we gonna change the world it's gonna be better etc نتاع au final عليك انا c'était ça ma position من الاول اللي soit comment dire on adhère
à ce côté. À cette philosophie. Voilà, à cette philosophie, tout à fait, c'est ça le terrain, d'accord? Donc ça, c'est une façon de voir. إذا كان ولينا نخمو store of value نتاع نخبي حتى يغلى. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire اللي باش تردها ما عادش accessible pour monsieur tout le monde باش هو خاطر باش يبعث فلوسه من ولا pour les dents ما نعرفش وقتها par rapport à tout ce qui est les يسميوهم اللي كيما في سوق اللاجئين. D'accord, يعني pour faciliter les dents تبعثهم للاجئين ولا prise en charge نتاع certaines dépenses نتاعهم etc. D'accord, surtout اثيريوم تضرب alors là وليت عركه نتاع دي كوميسيون كبار لازم تحط برشا كوميسيون pour que transaction نتاعك soit validée. طاحوا السقف هذاك justement خاطر وليت نحب نربح فهمت. إلا نحن جبنا موضوع تاع الربح on va marquer une petite pause خلينا نتنفسوا شويه et بعدها je vais poser la question est-ce que نمشي أنا aujourd'hui j'investis في الكريبتوكرنسيز في البيتكوين. مش بنحكيو على الميتافيرس. أنا جايين وأنت حرقت لنا الموضوع معناها جايين الميتافيرس جايين عندك ما تعمل إيمان مزروبة كان ماكش مزروبة هذا اللي استنست علينا في دي جي كلوب ناخذوا راحتنا نقعدوا بالساعتين نحكيو. دونك خلينا نسكروه الدوسي نتاع الكريبتوكرنسيز خاطر هذا كله جديد ما في باليش بيه. اي دونك يا ان بتي شوك انا تو تشوكيت بيه خلينا نتنفس شويه ونرجعوا ونجدوا موضوع نتاع فما مربوح ولا كيفاش نجم نربح توا في الاكtualité هذايا ومن بعدها اون ساتاك الميتافيرس على خاطر هذاك موندو اخر. اون برون بتيت بوز اي اون فيان تو سويت. دي جي كلوب بودكاست برعاية Topnet, very internet people. Huawei, au service de la Tunisie depuis 1999. رجعنا معكم في دي جي كلوب وكما قلنا معنا لالا إيمان عياري ريسبونسابل اكتيفيتي دينوفاسيون شي تالون تونيزي. قبل البوز حكينا على الكريبتو كارنسيز مانيش نرجع على حكاية نتاع ونحن سي بور كومباتر لو سيستيم فينانسي ونحن باش ما نعرفش شنو حكاية فارغة فينالمون تبع ديما الفلوس تلقى نفس الشيء لو سيستيم بانكير. Soyons pragmatiques, voilà. Soyons pragmatiques حكاية فارغة. باهي نحن اون اسيوم نوتر بوزيسيون تاع نحبوا نربحوا كيفاش نجم نربح تو من الكريبتو كارنسيز. عندنا الاخت المخرجه اليوم كوكو الغازي اللي هو ابسون اليوم. الاخت المخرجه بعد ما سمعتك في البوز بدات تندب فيهم على خاطر في 2016 كانت عندها اوبورتونيتي ب 300 دينار باش تشري بيتكوين. قالت لها صاحبتها هاي نشري وراه وقته قالت يفك عليا تو خرجت تبدا تندب في وجهها على خاطر كي جات حطت 300,000 راهو تو ولاو لها قداش هكاكا يسالي $50,000 تويك. راهو كان هاي تو رجعت تندب اما كان عندكم الكاميرا وروها كيفاش قاعده تندب سينو مش لازم. دونك توا اسكو فما توجور اوبورتونيتي باش نربح هنا من البيتكوين؟ هو جوستومون اللي انا حتى انا يكلموا فيا حتى اونتر بارونتيز حتى توا من صحابي يكلموني يقولوا لي ما حقناش سمعنا رايك وما شريناش البيتكوين خاطر انا جيتي توجور اون تران دو ديسوادي بار رابور ترجع لي زيبيزود وقت يجي هو سامي لي برو بيتكوين انت بلوتو ايثيريوم. لا انا كونتر كريبتو موني يعني انا جونكوراج با لي جون ا اشتي دو لا كريبتو موني بور انفستيسمون يعني بور سبيكولاسيون. Je préfère واحد عنده فلوس يمشي يخلق شركه يكري de la valeur d'accord créer de la richesse يخدم عباد. Je vois comme ça l'investissement d'accord مش بالسبيكولاسيون على الكريبتو-موني. Voilà c'est mon avis voilà j'assume. نمشي ننفستي ولا تا هو جوستومون مش ننصحك انا اي جوستومون مش نقول لك امشي انفستي ولا ما تنفستيش. انا نجم نقول لك سي كوا مثلا ان تيب دانسترومون اللي تنجم تربح به اليوم مثلا نسميوهم لي فلاش لونز d'accord يعني هو شو يقول لك شفت une opportunité de gain. T'as même pas besoin d'avoir une crypto-monnaie. D'accord تتسلف تعمل البلو فاليو نتاعك ومن بعد تبيع au même temps. D'accord et du coup تنجم تدخل بصحة الأبدان. D'accord تلقى un organisme un acteur يسلفك tu fais la plus-value نتاعك بعديك ترجع الفلوس وتاخذ la plus-value نتاعك وهو ياخذ une petite commission. D'accord مي كيفاش شريت هذا على راس هذا هو من يمشي يجيب من الفلوس باش يسلفهم لك من دوتر اكتور كي بريت لارجون نتاعهم اون كونتربارتي ياخذوا بتيت بلو فاليو. داكور دونك سي سا علاش قلت لك انا لي ميكانيزم اللي موجودين في الفينانس تراديسيونيل هما بيدهم تحطوا في الفينانس ديسنتراليزي. داكور وحلوا الباب للعباد انهم للغان فاسيل انتر غيمي. داكور مي هوني جوست نعاود جاتير لاتونسيون نتاع العباد راهو اذا كان
ما تعرفش مليح والا ماكش قاري عليهم الحكايات هذيكم تسمع vous n'avez بالصراحة، pas fait هذا des اللي كنت- recherches هكا تنصح فيك انت قالت راك. كان ماكش قاريه مليح. ليه مش ماكش قاريه دون لابسولو ماكش قاريه بارابور ا سي تيماتيك اون بارتيكولير داكور خاطر كيما اي حكايه يعني كيما مثلا انا باش نجي نعمل سبيكولاسيون باش نجي نبيع ونشري في الكتروميناجي ما عندي حتى فكره عليه الدومين هذاك جو با يعني اذا كان جو في لو فير جو برون ان غران ريسك pareil في الكريبتو موني pareil par rapport à ces instruments financiers soit je sais de quoi je parle والا ثم لا كونفيغوراسيون اللي عندي فلوس مانيش باش نتغشش كيف باش نخسرها داكور vous pouvez faire ce qu'il faut d'accord شنو الحق الحكايه سمعتها ان شاء الله خير مانيش متاكد شو منها. وزرني وليد لا مش البيت نتاعنا باش نوزروا حتى حد هنا. Surtout pas nos invités, surtout pas انت يا ايمان. Mais quand même tu es bien introduite خلينا نقولوا dans divers circuits تابعين ليتا خاطر خدمت مع ليتا في برشا حاجات. خدمنا dans le cadre du projet Hannibal في بروجي حنبال اللي هو زاد فيه برشا دي institutions, des intervenants, des ministères. مي انا سمعت اللي توا الكناطريه في تونس ولاو يخدموا بالبيتكوين. هو باش نقول لك انك لا يخدموا بالبيتكوين والا لا نخليك ليماجيناسيون نتاعك تمشي على روحها. انا جوست نقول لك البيتكوين il sert à quoi بيتكوين بون pseudo anonyme d'accord تشوف في تليفوني ما ثم حتى شيء يوريك اللي انا عندي بيتكوين سي والد سي كيف اي ابليكاسيون اخرى باش تلقاها في تليفوني. دونك انت اذا كان فوزالي مو كونترولي باش تعمل ديسونت على كرهبتي على داري على ماكش تلقى عندي فلوس وزيد ما تنجم بون تيوريكمون ماكش تنجم تعرف بون تيوريكمون تنجم تعرف عندي والد والا ما عنديش مي باش بوفوار اكسيدي على والد يلزمني انا نخليك تدخل جو دوا مو لوغي باش تعرف انت قداش عندي دي بيتكوين. دونك انت خذها الكونفيغوراسيون هذيا وتخيلها عباد عندها فلوس اون كونتيتي في بقعه ما تقعد السيركول بالفليجه نتاع الفلوس تولي elle circule de façon légère d'accord. Donc c'est pour est-ce معناها في تونس من عام 2018 وقت بدينا نحكيو عن الموضوع يا ايمان عام 2022 الكناطريه ولاو كونيكتي اكثر من الدوله التونسيه من قبل مش من توا. ليه مش اكثر من الدوله التونسيه ليه سي با سا مي انت كيما اي حكايه تتعمل كل واحد هي تسمى سكون ابل لينوفاسيون فروغال ثم حكايه تصنع بوغ ان بوزوان يجي واحد اخر مهف مش مهف جو سي با مي شاف اون اوتر اوتيليزاسيون دو سو ميم تروك اللي هو يكون معمول بوغ ان اوبجيكتيف هكا altruiste pour aider une population هكا محتاجة باش نقصلها لي كوميسيون اكسيتيرا يشوف فيها هو انتيري. هي ديجا أول ما بدات تستعملوها جماعة الدارك ويب راهو الكريبتو موني داكوغ خاطر يقول لك هو انتراسابل يعني انونيم هي بسودو انونيم dropping الجماعه اللي ما تعرفش دارك ويب ils peuvent rapidement se معناها voir sur internet c'est quoi le dark web كتبنا عليها ان ارتيكل كان كم vous êtes assez واحد sensible ما ننصحكمش تمشيو تدوروا ياسر فيه الدارك ويب مي جوست هكا واحد يعرف اللي كوم كوا فوالا هي تعملت ملول بور دي كومون دير بور استعملوها لي ترافيكون ترافيكون راهو سا بو الي من برشا حاجات وحاجات تفوت حتى الخيال. دونك ردوا بالكم الدارك ويب كان باش تدخلوا الدارك ويب اعرفوا شنو قادمين سي اسي دونجورو اون بليس الاف بي اي حتى عينها عليه دونك تنجموا حتى تدخلوا سي بون ils vont vous tracer donc faites très attention voilà d'accord donc هي كيما قلنا كيما ليكزامبل ديما اللي نقولوا انا علاش انا جو نكوراج با مش باش نقول جو ديسواد مي وقت اللي تخلق الديناميت سيتي بور ايدي لي مينور انهم يسوف لور في دونك لي باساج يتعاملوا لهم دو فاسون هكا اون يوتيليزون لا ديناميت جاو عباد مهبله وعملوا بهم دي بومب يعني اش تحب تعمل ما تنجمش تحكم في الناس كيفاش يستعملوها الحكايه. لا ما نحكمش مانيش نعايب انا على الكناطريه كانوا هما بالرسمي قاعدين يستعملوا في البيتكوين باش يتخلصوا من الكاش وما تصيرش ديسونت من الحرس وكاكا يفكوا لهم الفلوس وتسيتيرا مانيش نعايب عليهم معناها خدمه هذيا الدوله لكن نعايب على الدوله كان انت الكناطريه هي قاعد تستعمل في البيتكوين تستعمل في احدث التكنولوجيا وانت كدوله تونسيه معناها حتى الادمينستراسيون تاعك تتعامل ما عندهمش حتى سي ار ام ما بيناتهم يهدينا ربي يزينا معناها لا يعرفوا لا فما فرق من يعرفوا ما الادمينستراسيون تاعهم اصلا ما يفول با لا ديجيتاليزي
سامحني à certains moments il y a beaucoup de schizophrénie là. Mais ça les institutions, ça des institutions qui sont sérieuses, en connaissance de cause, d'accord. C'est pas le truc. Mais juste حبيت نعطيك يعني الناس كنا تخدم لك بالبيتكوين نحن مازال نمشي نعرف تعرف بالأمضة. أمان يعني هي الزينة عاد à certains moments. Bon, je vais passer je vais نعمل la question suivante. Je voudrais poser la question هذيا en relation اللي كنا نحكيو فيه. Bon, on s'est focalisé حسيت برشا على النيجاتيف تو. Mais on peut pas dire qu'il y a un côté positif هذايا أنه هو باش يعمم أكثر utilisation تاع البلوكتشين. Je ne vois pas comme ça, Ena. علاش؟ خاطر البلوكشين إذا كان nous sommes en train de réduire la blockchain à la crypto-monnaie عبارة قاعدين نقولوا قاعدين نقولوا الكاش j'arrive pas à trouver une analogie mais c'est très réducteur, d'accord, où la crypto-monnaie ne montre pas réellement les apports de la blockchain, d'accord. بالحق c'est une des implémentations. مثلا نعطيك exemple, j'arrive pas à trouver l'analogie, peut-être bien قلت نحكي تم حكيت تخرجي في مخي, اما مثلا ثم des besoins كيما propriété intellectuelle, protection de la propriété intellectuelle, d'accord. Parmi les premières implémentations aussi, à part le crypto-monnaie, il y avait la capacité d'enregistrer comment dire, un contenu et le protéger via la cryptographie au niveau d'une transaction في وسط البلوكشين, d'accord. تنجم تعمل حتى نتاع البيتكوين, d'accord. Donc là, يعني nous sommes en train d'utiliser la blockchain pour protéger les intérêts d'une certaine population et elle a du mal à préserver la propriété intellectuelle نتاع la production نتاعها, d'accord. اللي تنجم تكون هذيك مورد الرزق نتاعها, d'accord. un chanteur عمل أغنية تنجم تولي شركة الأغنية نتاعو هذيك, d'accord. donc تعاونوا إنه il préserve les droits نتاعو على الشركة هذيك, d'accord. كيما تويكا on entend beaucoup parler des NFT, non-fungible tokens. عاد هذاك سي لو سوجي نتاع ارجعوا ليبيزود اللي قبل في كل شيء بارابور على NFT. voilà, donc c'est حتى هذيك, donc c'est حلت باب انك tu identifies tout ce qui est art digital, d'accord, ou انك tu préserves les droits نتاعك par rapport à l'art digital هذيك, d'accord. Et donc حاجه باهيه au final. voilà, انا j'essaie de voir le bon côté des choses. هذايا البلوكشين هذايا مش كريبتوموني. اي mais le fait d'utiliser تو l'attention كلها ولات على الكريبتوموني و les institutions financières ولات اكثر تشوف فيها une opportunité باش تربح بها فلوس, et donc ça se base toujours sur la décentralisation, donc sur la blockchain, et donc ça va généraliser acte l'utilisation de la blockchain théoriquement, normalement. ها نعطيك مثلا حاجة أخرى, مثلا إيثيريوم. هاو هذيا بالرسمي علاش تعجبني إيثيريوم, خاطر إيثيريوم جابت حكاية ريفولوشنير حسب رأينا حتى في البلوكشين, داكور, اللي إذا كانوا قارنوها بارابور البيتكوين. في بيتكوين أنا عندي كريبتو موني باش نبعث لك كريبتو موني, شنو باش تعمل بها ربي معاك, ما عندي حتى فيزيبيليتي, داكور. وما نجم نترانسفيري كاين ليكيفالون نتاع فلوس, d'accord. Ethereum جاش قالك أي حكاية tu peux la représenter au niveau de la blockchain, وأي حكاية نجم تعمل transfert de propriété نتاعها carrément au niveau de la blockchain. كهرباء elle est créée en tant que token, en tant que smart contract, ونجم تبيع وتشري الكهرباء au niveau de la blockchain. دار pareil, أغنية un contenu مثلا كيما les podcasts نتاعك وليد, tu peux les créer comme étant des tokens ou des NFT, d'accord, et tu peux rédiger يعني via des smart contracts, etc. c'est quoi les termes d'exploitation نتاع le contenu هذايا, d'accord. donc هوني c'est comme si رديت t'as profité من une infrastructure, d'accord, اللي هي توا déployée à l'échelle mondiale pour انت تستنفع بحكايه, داكوغ. يعني هالماشينه الكبيره والانورم والبويسونت كي مانتونو بار
un grand nombre d'acteurs, de miners, entre communautés qui fait l'implémentation, entre acteurs qui font la communication, qui font la mise à jour, la maintenance de la plateforme, etc. Pour gérer un besoin d'accord? Contrepartie, bien sûr, tu vas acheter des ethers, d'accord? Pour alimenter le fonctionnement, voilà, voilà, c'est le combustible qui va faire tourner les contrats intelligents qui vont être déployés au niveau de la plateforme. Tu vois, يعني في هذا الكل نحكيو مانيش نحكيو على crypto-monnaie. نحكيو على une création de valeur. D'accord? C'est que l'exemple اللي كنت ديما نعطيه هنا يبيع برودكت فلاح عنده برقدين هنا في تونس ومولا معمل نتاع جو دورانج في امريكا. داكور؟ يعني في بقعة ما يمشي الفلاح التونسي يشارك في المعارض باش الامريكي يعرف البرقدين التونسي، ينجموا الاثنين يستعملوا une marketplace un network mais immense. داكور؟ باش التونسي يبراندي يماركيتي البرقدين نتاعو، والامريكي يعرف اللي هو اذا كان حاجته بكاركترستيك بيان ديتيرميني نتاع البرقدين يعرف اللي موجودين في تونس وينجم يلانسي الكوموند au niveau d'une decentralized application, une application décentralisée, d'accord, اللي هي بالنسبه لي هو باش يشوف ابليكاسيون ويب ولا ابليكاسيون موبيل يكماندي. داكور؟ وتكون السيرفيس هذايا يلمي en communication ou en collaboration tous les acteurs nécessaires pour garantir اللي باش يبعث البرقدين اللي هو باش يخلص فلوسه. داكور؟ واللي باش يشري البرقدين اللي باش تجيه لا كاليتي اللي وعدها له فوالا التونسي. tu vois دونك خرجنا كومبليتمون من الكادر نتاع شفت انا فلوس شريت كريبتو موني باش نخبيها حتى يطلع سومها باش نبيعها. الكادر وين عندي اون ماركت، عندي ان نتورك ايمونس موجود. دونك عطيني j'en tire profit d'une façon intelligente. فهمت؟ عباره واحده عنده نتورك، عنده صحاب برشا صحاب، في بقعة ما يجي يقول لك هذاك يعمل برودكسيون، هذاك لوجيستيك، هذاك يعرف يكتب بالكدا، يجي نعملوا شركه مع بعضنا بتاع كونتوني. الاخر يقول لك هذاك نسلف من عنده 10,000 وهذاك نسلف من عنده 10,000 وهذاك نسلف من عنده 10,000 هو عندي 30 دينار. عرفت يعني وفانت كونت كيس شنو ربحت انت؟ تسلفت 30 دينار باش تقعدوا مليكين ما يسالك حتى حد، ولا 3 ناس يسالوك وصحابك، دونك باش تخسر صحابك. باغ كونتخ الاخرى باش تعملوا شركه مع بعضكم، باش تربحوا مع بعضكم، باش تخدموا عباد وفوزالك خياد لا ريشيس وتحلوا عائلات وديار. فهمت شنو هو الفرق ما بين لي دو كونفيغوراسيون؟ فهمتك، مي it's going somewhere avec ma question. C'est que on vient de rentrer du Mobile World Congress et وحكينا فيها و j'arrête pas de revenir l'épisode الثالث الأخراني بالكل السادس اللي عملته مع نادية à propos de ce qu'il faut retenir le Mobile World Congress. وساعتها قلنا اللي clairement توا c'est une question de flou, question d'économie d'échelle. Les opérateurs ils auront besoin de passer le plus vite possible à la 5G. Ou 5G لازم faire une utilisation maximale du réseau, débit ou le ping. Et là الناس كلها تحكي لك وتهتري لك بالميتافيرس. والميتافيرس se base sur la blockchain. Et donc كان أنا عندي الكريبتو كورنسي فلوس always follow the money. فهمني معنى تاع فلوس الكريبتو كورنسي. وعندك de l'autre côté donc crypto currency معناها blockchain. وعندك de l'autre côté les opérateurs télécoms ou les connexions internet. 5G elle a besoin des solutions qui utilisent énormément le réseau, notamment le métaverse. Les solutions اللي تسحق برشا data وكونيكتيفيتي اكسترا هي اللي تسحق 5G. ديجا ثما شكون بدا يحكي على 6G 6G. هذاك بداو يحكوا على 6G mais c'est tout à fait normal. Donc là ce qu'on a c'est que est-ce que هذا اللي قاعد نحكيو فيه ça va booster encore plus le fameux métaverse et donc l'adoption de la 5G. Donc قبل ما نخلط لهذاك c'est quoi le métaverse déjà? Ma définition à moi واللي ريتو c'est un mélange entre la réalité et le virtuel. Et ce sont deux mondes. وخرجنا déjà vidéo entre le canal YouTube نتاع THD
تلقاو فيديو عملناها على l'immersion نتاع l'utilisation de la 5G كيفاش les deux mondes digital et physique دخل مع بعضه carrément دخل مع بعضه. Donc أنا قلت c'est le virtuel et le physique qui se mélangent. Mais c'est quoi la vraie définition du métaverse? Il y a plusieurs définitions, hein. Mais bon, je vais partir de basics. Le métaverse, elle est composée de deux mots, d'accord? Méta ou univers, universe, en anglais. Allez, qu'est-ce que c'est métaverse? Donc, univers, c'est l'univers, d'accord? Ou le méta, c'est l'au-delà, d'accord? Donc, allez, on parle de l'au-delà de l'univers. À la khater, l'abed le kol tawa عندهم leur vie هذه متاعنا physique, d'accord? Mais الكلنا عندنا sur le numérique. يعني عندنا الكلنا des comptes على السوشيال ميديا différents social media, d'accord? LinkedIn, Facebook, وكل واحد اللي يسي d'attirer العباد للميديا نتاعو, d'accord? وثم une certaine rupture ما بينات احنا فيزيكمون, احنا في الموند هذايا تاعنا ريال, وما بينات احنا في les autres comment dire canaux numériques. يعني ينجم تكون انا ايمان عياري في الدنيا, لكن ايمان عياري في فيسبوك ماهيش انا, ينجم حد اخر يمشي انت تنجم تخلق كونت اسمه ايمان عياري, داكور؟ دونك يا با كونتينيتي نتاعي انا في حياتي هذايا في الموند نيميريك. Donc, pour faire simple, la métaverse, je me trouve, c'est une transcendance, bon, mais c'est l'immersion mais le monde réel fait le monde numérique. Donc, donc c'est une continuité في le monde réel, le monde numérique. كيف في le monde numérique, هي بيتا rattachée le monde réel. هوني جوست كيف باش نفسر أكثر. نعرفش كنت تفكروها سكند لايف ولا لا؟ فيلم هذايا Second Life, c'était une plateforme. Oui, l'abed, ils étaient représentés. راني ما نفهمش في الافلام وتابعش لا ماهوش فيلم, هو كيما c'était un social media, mais oui, l'abed, ils sont représentés par des avatars. D'accord? C'est pas un petit peu Sims? Sims, c'est pas ça. Le jeu Sims, c'est un petit peu ça. Je connais pas Sims. Ah, c'est un jeu apparemment où tu peux créer des personnages. Voilà. Ils vivent un monde. Voilà, ou تشري وتبيع ou voilà. هي دور صاف تلعب في السيمز انت. Effectivement. Donc voilà. منير هو لي جيمر دونك جوستومون هما اكثر عباد كي سون انيسيي هما لي جيمرز, داكوغ؟ دونك هذيك هي الفازه. مي المشكل في سكند لايف سي كو ثم اون ديسكونتينيتي, داكوغ, ما بينات لافاتار ولا البيرسوناج في الموند هذاك ريال, في الموند هذاك فيرتوال مع الموند ريال, داكوغ؟ يعني تيجا تو بو شوازيغ ان ميتي اللي ما عنده حتى علاقه بالميتي نتاعك في الموندو في الموندو نتاعنا, داكوغ؟ دونك الميتافيرس هي تخليك تكون انت بيدك sur tout type de canal, dans toutes les dimensions possibles et imaginables, d'accord? وتنجم حتى تتعدى تولي عندك des super powers اللي هما نجم تكون انت mais un peu partout, انت sur plusieurs événements en parallèle. donc on يقدر تدخل فيها l'IA, l'intelligence artificielle. ça معناها انا نجم نكون dans la vraie vie عندي فاميلتي, عندي أولادي, عندي ما نعرف شنو, un engagement familial. Mais pour assister à une conférence de presse, خلينا ناخذ في الدومين تاعنا نتاع الصحافة, نولي نبعث واحد في بلاصتي في الكونفرنس دو بريس فيرتوال هذايا اللي هو تبعث ان روبو, ان بوت, داكور, اللي هو فيه علاش نحكيو احنا على كومبوزونت اي سي كو il est capable comment dire d'imiter ou elle a de se comporter sur certains volets qui fait qu'entre. Et c'est toi qui décides, hein, c'est toi qui va. كيبدا فما ويبينير, دونك هو يحضر على الويبينير, كيبدا فما دو ويبينير, دونك تبع زوز دو وليد نفاتي روبو, فوالا, ولا انت فوالا باش تبعث باش تحضر في ان واحد بركه ويس. جماعه بدات تندب في بهم هنا نتاع واحد بركه مش مكملين, واحد ديجا مهبلهم. داكور, هاي سافي بليزير معناها. هايك ليكيب نتاعك اش كيت بيك وليد. فوالا مسلفه مردوده يا كيب, فوالا كملوا. هاي دونك لي انا نعرفك وليد, لي ما عادش تقولوا هكاك على وليد, نعرف وليد انا. بس تيماجين معناها, تيماجين معناها يبدا عندك لي فيرسيون تاعك انت فيرتوال. Exactement. Donc, mais bon, c'est encore réducteur, d'accord? C'est très réducteur par rapport à ce qu'on peut faire avec. Le positif.
خلينا نشوفوا حاجه بوزيتيف، خلينا نحلموا معاك. اي هو انا نشوف فيها برشا بوزيتيف داكوغ. علاش؟ خاطر وعلاش يقول لك ترانسوندي سي كو العبد يعني يولي يخرج من لي ليميتاسيون فيزيك اللي عنده. يعني انت هوني بون بتيتر اكثر حاجه تنجم تولي عبد ما ينجمش يتحرك يولي يتحرك في الميتافير داكوغ. ما يبقى حاجه تنجم احنا كي بو نو بارلي. انا نتكلم تونسي، نتكلم عربي وانجلي وفرنسي. في الميتافير نجم نحكي روس، نجم نحكي اي لونغ في الشينوا. جو بو بارلي توت لي لونغ داكوغ اون ايتون موا. مش ناخذ l'exemple نتاع واحد une personne qui est handicapée et cette appellation là c'est l'appellation que une handicapée m'a dit. معناها خاطر مرة جيت j'ai fait une émission في جوهر FM où j'ai ramené des personnes à mobilité réduite et j'ai posé la question à واحدة منهم والجماعة قلت لهم خلينا نكونوا من الأول let's address the elephant in the room كما يقولوا فيه. شنية اللي لازم يتقال وما يتقالش؟ أشخاص ذوي الإعاقة handicapés تتقال ما تتقالش. أكثر واحدة فيهم entre guillemets معناها عندها إعاقة عضوية قالت les faits sont là, la loi nous dit معناها sommes de personnes handicapées, je suis une personne handicapée, point, full stop. Donc, sans préjugés. Sans préjugés, sans واحد. Mais علاش ركزت على البوان هذا؟ But it's not real. معناها in real life الطفلة هذايا ne peut pas marcher. La version métaverse نتاعها هي elle va marcher أي ومن بعد خاطر en réel إذا ندخل في الفيلوزوفي شوية أحاديث ميتافيزيقية وفيلوزوفية. من الإنسان هو سي الإكسبيرينس نتاعو في الدنيا. شنو هو حس، شنو هو شاف. ممكن هي باش تشوف روحها في الميتافيرس قاعدة تمشي ما شنو هي حست، مش يكون نفس الإحساس. et donc où est le positif في هذا؟ ولا it's too early to talk about that؟ ليه هو سي بيان سا داكور. دايوغ احنا حتى تخممنا باش نخدموا من الاول باش نكتبوا حاجات على وقت تقول خممنا شكون نحن؟ خممنا تالون، نحكي تالون على خاطر فات اللي تعرفوهوش اللي هي في الاكتيفيتي انوفاسيون تاعها كانت لاهيه ومازالت لاهيه. انت مازالت لاهيه بالبلوك تشين ورايك هذاك، ما تو ضفت لك حاجه جديده اللي هي ليتود كلها تاع الميتافيرس. واحنا ولينا نخدموا انوفاسيون خاطر بلوك تشين سي با اون تكنولوجي اون ستاند الون داكور. يعني ما تنجمش انت تخدم بروجي في بلوك تشين كهو ولا في اي كهو ولا في جافا كهو ولا فيه ميتافيرس كهو. يعني كي تمشي تخدم انت اون سوليوشن يعني كل سوليوشن تستحق ان ستاك تكنولوجيك pour qu'elle soit implémentée d'accord. donc عليك خرجنا احنا من اللوجيك نتاع رانا on porte le drapeau d'une technologie ولينا on accompagne nos clients à tirer profit de l'innovation d'accord. توا مثلا ميتافيرس، وقت تحكي ميتافيرس تحكي على هذيكم الكل، تحكي على انتليجنس ارتيفيسيال، تحكي على بلوكشين، تحكي على كريبتو موني، تحكي على ان اف تي، تحكي على دي او، تحكي على روبوتيزاسيون، تحكي على اي او تي، تحكي على 5 جي. دونك تحكي على الكوتي ليغال ان فان كونت سي لا فيرسيون تاعي انا ان فيرتوال تعمل اكسيدون تقطع اكزاكتومون. اي سي شكون ريسبونسابيلتي انا في الغيان نشد الحبس تو تافي فوالا. دونك تو فوا تو سكي ايتيك، تو سكي ريغلومونتير، philosophique, comportemental. خاطر هوني سي ان موف كبير برشا. يعني ملي تكون ولا غير نتاع ما بين الدول اكزاكتومون تولي هكاك مش ينجموا هكاك دوله تتحكم باللي سيتويان نتاعهم في الفيرسيون ميتافيرس نتاعهم. اي خاطر ولي كونترول اقوى داكور. تولي هذيك هي الحكايه. قد ما تكون افيرتي، قد ما تكون تحاول تفهم. علاش احنا نقولوا ديما السلوغان نتاعنا walk the talk c'est que on se suffit pas comment dire de s'imprégner par rapport au volet technique. Il y a une technique technologique pour pouvoir implémenter. Ils aiment faire tout ce qui est autour. D'accord. Déjà, les échanges, j'ai dit, mais ça m'aide à mieux comment dire, élaborer la réflexion, à être challengé, à avoir d'autres axes. اللي ما خممتش فيهم. أنا شكون في talent اللي المهم نتاعو il regarde le côté comportemental, le côté éthique نتاع التكنولوجي. داكوغ. خاطر فيها يقول لك باراديغم شيفت، نستعملوا فيها باراديغم شيفت كل على بعضه. الوغ كو هذايا بالحق سي ملي تكون مستانس بان سيغتان كومبورتمون ولا اون سيغتين فاسون دو انتراجير افيك لو موند باش تولي عندك اون اوتر فاسون دانتراجير افيك لو موند. داكوغ. انتراجير افيك لو فيرتويل مي توت اون ايتون immersé فيه لو فيرتويل هذاك. داكوغ. تما كونتينيتي ما بينات ايمان على فيسبوك مع ايمان فيزيك. يعني كان تعمل حكايه ايمان فيزيك في الفيرتويل اللي اوسي كومون دير ريسبونسابل كو في الموند ريال. داكوغ.
هذيك هي الحكايه. لو droit de propriété نملك حكايه في الموند ريال. يلزمني je dois être capable باش نملك حاجات في الموند فيرتوال. Le contenu que je suis en train de partager على فيسبوك, les éditions, les podcasts اللي تعمل فيهم, يلزمني comment dire, لازم continuité نتاع البروبريتي من الموند social للموند ريال. داكور, هذيك هي لا نوسيون. سي كو يولي وليد ما عادش وليد وين يسكن comment dire هو قداش طوله قداش عمره اكسيتيرا. يولي حتى وليد سي كوا لي كاركتيرستيك نتاعو في الموند فيرتوال. D'accord. Virtuel, je pourrais mettre 1m90, blanc, yeux bleus, hyper musclé. C'est tout fait l'inverse. Et on a eu une commande pareille pour les avatars, pour certains collègues. Ils ont demandé ça, d'accord. Ils veulent avoir une autre, comment dire, chez Samio, une autre apparence. L'alter ego نتاعهم في الخيال. Voilà, exactement. Bon, c'est légitime, mais il faut lier la personne هذيك, l'avatar هذيك, la personne هذيك, parce que هذيك يعمل عملة. نعرفوا vers qui, comment dire, s'adresser. Je vais marquer une pause pour attaquer la toute dernière partie. بديت تشوفوا الناس قبل يزرب على خاطر قاعدين نحكيو sur des concepts. في أول حصة حكينا على حاجات غيال. اللي حبيت نقوله راهو اللي يسمعوا فينا يقولوا تيرا مازال بكري براو اتفرجوا encore une fois في الفيديو اللي هبطناها في اليوتيوب. هاي درسا تدوح في راسها على خاطر كانت معانا في الموبايل وورد كونغرس وحضرت في الاكسبيرينس immersive اللي شفناها نتاع d'une utilisation نتاع typique du virtuel mélangé au réel, tout ça grâce à la 5G et les autres devices connectés. نتاع حاجات des techniques موجودين اليوم. حاجات موجودة اليوم ماناش نفاد الكرة. حاجات موجودة اليوم juste كيفاش ils ont implémenté le truc ولا تنجم الواقع نتاعك يمشي للفيرتوال وفيس فيرسا وانت ماشي جاي tout ça pour un truc meilleur bien effectivement commercialement زادا ينفع على الاخر كل شيء باهي فيه ما تخليك تخمم تاع اسكو ماذا بيا نعيش في عالم كيما نكاكا ولا لا. هنا وراوني حاجات باهيه ونتاع اتس اكسايتينغ لكن في ظروف اخرى مش مخاطر اخرى تحلت مش في الاخر باش نولي عندي ازدواجيه نولي عندي 20,000 بيرسوناليتي دور ديجا السكيزوفرين في لا فري في مش ناقصين هما. احنا ديجا مش برشا مش بليزيور بيرسوناج احنا تويك افكتيمون ما بين فيسبوك نتاعك ديجا فما في سكيزوفريني. خلي في الموند ريال يعني انت سامحني مش كيف تتعامل مع عائلتك كيف تتعامل مع ما نعرفش انا مع ان كوليك في الخدمه مش مع البوس نتاعك خلي انت في الفيرتوال فوالا Donc عليك هي c'est ça le volet qui m'excite أكثر d'accord qui m'intéresse le plus qui me passionne. Ça te passionne أنا ça me fait أنا على قد ما نزيد نكونكت يا إيمان على قد ما نزيد نكتشف التكنولوجيا على قد هذا دون لا فغي في نتاعي وعلى قد راني مقتنع راهو التكنولوجيا حاجة باهية. أنا وليد نفاتي اليوم بارابور 20 سنة التالي سورتو 15 سنة التالي من الأول ما بديت تي اش دي عام سنة وفاتني لي 15 ans نتاع تي اش دي ما شاء الله. صدقني يا إيمان وماشي قاعد نهرب أكثر من التكنولوجي دون لا في كوتيديان. نعطيك ما بيرسيبسيون أنا كي يقولوا لي اللي العبد كان قبل يعني كان ما يخرجش يستاد يموت واللي غراس للفو ولا ينجم يقرر نهار ما يخرجش خاطر ينجم يطيب الماكلة نتاعو ويخبيها ومن بعد ولا ما عادش حب يخرج بالكل ولا يزرع بحذاه داكور دونك يبو افوار هكا اون بتيت ريزيرف نتاع حكايه تشدو يعيش ما نعرفش مده ومن بعد بك الريزيرف هذاك واحد اخر مشى يعمل ريزيرف اخرى وخلقوا التروك وانا نعطيك ما نعرفش انا بلي وانت تعطيني حليب ومن بعديك شعمل الاخر العبد يعني صار ليفوليسيون هذيك دو سيكل الفريجيدير سامحني ومن بعديك تنقز هذاك الكل ومن بعديك مشي يعمل بعديك نقزنا مشينا الانترنت داكور ملي كنت حكايه باش تلوج عليها اسمك تطبع الكتاب ولا تكتبوا بيدك وعملوا الآلة الناسخة وليت tu peux avoir plusieurs copies بعديك انترنت tu peux partager un contenu بعديك تليفون موبيل عندك في يدك الدنيا الكل في تليفون
يعني كي تشوف انت ليفوليوشن وقديش قد ما تقوى التكنولوجيا قد ما تولي اكسيليري ليفوليوشن وش نجموا نعملوا معاها. تشوف هذيك وترجع لك العبد اللي مسكين كان ما يخرجش يستاد، اذا ما استادوهش راهو باش يبات جيعان. مش تقول بالرسمي عايشين اون اوبين، يعني سي غراس على التكنولوجي. داكوغ وقتها التكنولوجي بتيت حاجتين ضربوا في بعضهم جيب الفو. توا التكنولوجيا حاجه اخرى عظيمه وبتيت بيان هوني زاد ممكن تهرب علينا كمان. ليه هو جوستومون هي بتهرب عليك، اما يلزمك زاد يعني لازمك تكون براغماتيك. داكوغ نقول لك حاجه على البراغماتيزم هذا، خلينا نكونوا براغماتيين، نعمل بتيت بوز ونرجع pour la dernière partie. D'accord, on revient tout de suite. ديجي كلوب بودكاست برعاية Topnet, very internet people. Huawei, au service de la Tunisie depuis 1999. رجعنا معكم في اخر بارتي من دي جي كلوب. وي جي ديسيدي باش تكون اخر بارتي، والله جي ديسيدي باش تكون اخر بارتي على خاطر نورمالمون كانت بروغرامي ايميل باش تجي تحكي غابيدمون على شنو هو جديد نتاع البلوك تشين والكريبتو كارنسيز، باش نتحلوا في الميتافيرس وبعدها باش نحكيو اكثر على الويب 3. Et finalement, comme d'habitude, هربت بينا comme d'habitude معناها بلوك تشين عملنا لها بريسك نص ساعة، الكريبتو كارنسيز بريسك نص ساعة، الميتافيرس بريسك نص ساعة باش نطيح البارتي تاع الويب 3. إيمان باش تعاود ترجعنا نهار آخر، خلي باش نردوها مسلسل. الله غالب ما عندناش حل آخر. وقتاش نهار آخر I don't know كما قالت الأخرى الموجود في التيك توك ما ندري. دونك سي ان بتي بو سا. دونك باش ترجعنا نهار اخر باش نحكيو على الويب 3 وفماش حاجات اخرى. كان سامي يحب يجي لانترفيان حتى هو خاطر باين عليه يحب يحكي شويه، مرحبا بيه. اما باش نكملها هالبارتي هذايا وان شاء الله ما تطويرش بالسوار هذا. 2018 وقت جيت كنت متوقع باش نخطو اللي نخرطوا له هذايا. هو تبارك الله لي شوز ايفولو دو فاسون امبرسيونانت. بالحق c'est comment dire c'est impressionnant d'accord. وهوني فيها برشا حاجات باهين راهي الحكايه هذيا سي كو مانيش ديكونيكتي على العالم وليد مي سي سا مي ستما اون سيغتين فيغتي وقت نقول الكلام هذايا. رانا في تونس نو سوم سانكرونيزي d'accord sur le volet savoir et savoir faire d'accord. malheureusement الحاجه البركه اللي تقلق اللي تلقانا عنا les 7 compétences on la vend à nos clients à l'étranger, mais في تونس le rythme d'adoption trop lent, d'accord. Ou ساعات c'est pas juste ساعات c'est justifié, je peux comprendre, mais ساعات c'est par nonchalance. يعني هذيك هي الحكايه. العباد تفهم عنا des acteurs qui sont bons, compétents, اللي تحب انت الكل sérieux etc. mais تحس ثم une inertie اللي هي اللي fait en sorte que les choses n'avancent pas convenablement. وين هذايا je le contemple mais في الدي تو دي نتاعي في حياتي في خدمتي. وقت اللي استحقينا بلوكشين تلفتنا les étudiants les écoles d'ingénieurs يعني لقينا معانا عباد سيرونا Metaverse, donc من الأول alors là j'avais mais aucune idée d'accord sur qu'est-ce qu'il faut faire, c'est comment on gère un projet de ce type-là, c'est quoi les compétences. دي كيف تتلفت تلقى عندك écosystème, تتخلق l'équipe, تفيق اللي حتى ثما des compétences existantes, tu peux les mettre en valeur وتلقى روحك tu capitalises sur un savoir-faire existant, d'accord, et tu fais co-construire sur حاجات existantes, d'accord. Donc sur notre capacité de construire, de développer, de produire, machallah alina. Mais احنا بيدنا on en profite et on bénéficie des apports هذوما الكل. نقعدوا ياسر نحكيو على لي ليميتاسيون ميسالش هيت نبداو نجربوا هيت نبداو نخدموا داكور ونتعلموا كيما عملوا بلدان اخرين. وقت اللي يزون ادوبتي لي كريبتو موني جات الدوله قالت نحب نتعلم مع لي سيتويان. خلينا نتعلموا خاطر ديما تكنولوجي فيها برشا ربح داكور. فيها عباد يفون اسيي كومون دير d'orienter l'utilisation vers des fins أخرين, mais يلزمك tu mets la main dans la pâte باش تتفيق إنك comment tu protèges, d'accord, ou alors comment tu guides, ou alors tu canalises يعني l'évolution, d'accord. Donc مثلا point fort اللي عجبني مثلا في الميتافيرس
نحكيو عليه اكثر اون ديتاي اللي بالحق ظهر لي لا هنا مش حقا اليوم تنسى إيمان. مرة أخرى مش حقا تاع اليوم إيمان. تاع مرة أخرى اللي هي مثلا العبيد اللي عندهم مشكلة إنهم يخموا في الابستري سورتو في لي مات. عندنا مشكلة كبيرة، عندنا une grande population اللي était هكا تحطت أكوتي خاطر elle n'arrive pas à imaginer à comprendre les maths à imaginer d'accord. يجي يقول لك في الميتافيرس راني باش نعاونك في الفيزواليزاسيون هذيك. أنت فيزوال tu peux pas imaginer, tu n'arrives pas à avoir le côté abstrait. راني je vais te la représenter. تصور أنت قداش on peut gagner يعني on récupère عباد d'accord pour qu'ils puissent développer d'autres intelligences. خاطر المات راهو المات تتعلم تعرف المات نجم تعمل برشا حاجات داكور كيف مثلا حتى بارابور لابرونتيساج في الميديسين في بقعة ما يتعاملوا مع بدن داكور يتعاملوا مع une représentation هكا 3D بالفيرتوال رياليتي بالاوغمانتد رياليتي نتاع بدن داكور باش نتعلموا طيارات ما عناش الطياره هذيك t'as pas besoin de l'acheter pour pouvoir monter en compétence عليها pour pouvoir produire ولا former des gens على la technologie هذيك. Tu peux la récupérer mais d'une façon didactique. يعني تنجم تكبر تصغر تغطس فيها la disséquer et tout. معناها عطيت des idées نتاع des solutions que des startups peuvent développer. Tout à fait. En fait, et c'est sur ça je vais terminer à la khater je vais te dire je me permets de te tutoyer خاطر نعرفوا بعضنا توا 10 باش ترجعنا نهار اخر. دونك سو نيك ان بتي او ريفوار ان شاء الله نرجعوا نتقابلوا في ظروف طيبه وفي صحه جيده ونحكيوا اكثر على الميتافيرس. خليني نقول اللي علاش كملتها بالكلمه هذه نتاع دي زيدي دو ستارت اب. نعاود ونرجع ونكررت مره اخرى عاودوا اسمعوا كل ابيزود اللي عملناه في الموبايل وورد كونغرس الاخراني مع ناديه انه tant que l'industrie نتاع التليكوم وصلت تطلب وتقول للي ستارت اب نوتامون تليفونيكا قالت لك انت ستارت اب عندك اون سوليوشن في الميتافيرس يجا عندي tu la développes اكثر ونبيعوها مع بعضنا ولا نشريها من عندك et tout ça pour accélérer l'utilisation de la 5G علاش على خاطرها en termes d'économie d'échelle باش تربح l'opérateur par rapport à la 3G ou le 4G. خاطر كما في بالكمش 2030 راهو باش يتسكر 2G و 3G في الأوروب في برشا بلدان في الأوروب فهمني خاطر 3G ولا مصروفها برشا يحبوا يسكروا 3G و 2G voire même بعد يسكروا 4G كان الناس كلها تولي تستعمل لك في 5G. راهو 5G ولات une question تاع مربوح لهم هما par rapport aux autres réseaux. Always follow the money. Tout à fait. Donc du coup bien vu وليد كان انت كوم ça, ستارت اب كان انت ما تكونش اب تو ديت على شنو قاعد يستنى فيك. تو نحن حكينا على البلوك تشين في 2018 هي من قبل موجوده البلوك تشين لكن نحكيو عليها بلوك تشين والبيتكوين في تونس اذا اونتي parmi les premiers هذاك pour ne pas dire le premier média online qui a parlé de ça. ولينا تو نحكيو على الكناتريت تستعملك في البيتكوين ولينا نحكيو لك على الادمنستراسيون. Ils sont agiles. L'administration tunisienne, quand même, avec le sandbox et avec le truc Hannibal, le blockchain, quand même, Tunis, elle est moi, je vais parler de le blockchain. Le truc, hein, c'est la plateforme Hannibal. La plateforme Hannibal, yes. La plateforme Hannibal, elle est dans le blockchain, donc Tunis sera dans le blockchain. 4 سنين تالية كنا نحكيو عليه comme concept, ولات une réalité خليعات في العالم. Et donc, ولات توا فيها فلوس برشا الحكاية. It means أنه أنت يا ستارت اب عندك دي زيدي نتاع اللي كنت تسمع فيهم تو من عند إيمان pour que tu puisses t'adapter على خاطر جاية une vague قاعد نشوف فيها من البعيد جاية من البعيد جاية وباش تغمر الناس الكل. لي ستارت اب مازالوا يحكوا لي على la méthode classique de faire du business. Vous êtes en danger. هوني وليد باش نقول حاجه برك سامحني قصيت عليك مي هذه هي توا لوبينا لا كونفيغوراسيون لا بلو فافورابل. سي كنت فكر نمشيو نحكيو البلوكشين يقول لي شنو تحب نلقى بروبليم بور جوستيفي لوتيليزاسيون تاع التكنولوجي نتاعك كان جيتي انا اون تران دو بروبوزي داكور وهو يقبل ولا ما يقبلش. توا العكس توا العباد الكل اللي انتريسي بار لا ميتافيرس داكور يجي جيب حاجه ان كا دوزاج كي بيرتينون ويجي اخدم. D'accord. D'ailleurs, Alec, j'ai adoré la remarque نتاعك. D'accord. C'est que الفلوس ثما، le besoin موجود. إجا أنتِ
soit une force de proposition واعطيني حاجه concrète qui est utile ويتحلوا لك البيبان. Donc il faut bouger franchement. Il faut bouger, but it's scary. والله حاجة تخوف زيدا. En même temps, je suis désolé. Normalement, je défends la technologie. Et je continue à défendre la technologie. واللي قلت عليه طيارة على الآخر. La technologie. أي نعرف التكنولوجيا حاجة باهية مليانة الله غالب. قاعد ديما نغزل الكوتي الخايب. خاطر نغزل على الكوتي ريغال كوتي لي دوني نتاعك الكوتي برشا حاجات أخرين اللي هاربة علينا توا. Tant qu'il n'y a pas une discussion sérieuse sur l'éthique de cette métaverse-là. We are in a very big trouble. C'était la fin de notre épisode. Encore un très long épisode aujourd'hui. Merci beaucoup de nous avoir suivis. Désolé qu'un hassitou c'était pas au top de la qualité technique. خاطر اليوم استغليناها فرصة باش نتستيو استوديو هذايا جديد. Et donc كان vous avez eu هكا des petits soucis في الصون مش من عند رصاف. راه peut-être الميكروات فيهم مشكلة صغيرة مي خاطر قاعدين نتستيو فيهم. En tout cas, merci beaucoup tout le monde. Bravo toute l'équipe. Bravo toute l'équipe. خلينا نعطيهم تصفيقة مثل شنو إيمان. Bravo toute l'équipe. À très bientôt. ملتقانا المرة الجاية. باي باي. دي جي كلوب وفات اليوم نجموا تسمعونا وتسمعوا بقية الحلقات على ساوند كلاود، أنغامي، سبوتيفاي، آيتونز وجوجل بودكاست برعاية. Téléchargez gratuitement l'application mobile Topnet App et profitez d'une assistance technique simple et rapide ainsi que de plusieurs autres fonctionnalités. Topnet, very digital people. برعاية Huawei, au service de la Tunisie depuis 1999.